سلامته. لكن سلامته صارت سلامتهم. عنا المريضين الكبيرين فؤاد وأنطوني، اثنيناتهم بتخت واحد لأنه مريضين، فعم يطلبوا الناس، عم يحتجوا لأنه بدهم كل واحد تخت لحاله، بس المشكلة إنه ال assurance ما بتغطي لهم مرضهم. فشوفوا شو بدكم تعملوا. رح تقطع كلمة، كل كلمة بدكم تحطوها بقلب جملة تنوصل لكلمة سلامته. بنبلش مع جيهان، بعدين فؤاد، بعدين أنطوني. Are you ready? Yeah. 1 2 3 go. Bonjour، روقوا شوي، روقوا شوي. طب ليه علقانين هيك مع بعضكم؟ شو في خير؟ طب ليه؟ لأنه هو طب ليه مشان هيك. يا nurse، بس أول شيء شو اسمك أنت؟ اسمي جيهان. جيهان. Oui. Nurse جيهان. نعم. عازز علي النوم حده، مش عم بقدر اغفى حده، كل الليل تضريط تضريط. وقفت على تضريط، وقفت على تضريط. أنطوني. لك إلي جمعة نام، إلي جمعة عم نام هون، مش عم بقدر نام. في اشياء عم بتصير معي غريبة بالليل، ما في حاجات تتحس، في خبرك عنهم بالليل عم بتصير. والله بعدنا ايش بيصير لك حبيبي؟ يعني في حاجات تتحس. في شيء عم بيصير قصدك؟ مش في حاجات عم تتحس انت وياه حد بعدكم؟ لا يا ريت، حب ووجع. ايوه على طول. يعني ايام دايما بسمع عم بيصرخ، بنكون بالليل هيك واجواء حلوة، وبيقول لي ما تجي هون. غير مطرح. بيقول لي ما تيجي هنا، وما بعرف بيحكي مصري. ليكو ليكو من الاخر، يعني بعدنا عم نحكي، بدي اعرف شو الموضوع. انا تعبت معك ومعك. طيب شو في؟ خبروني. انا رح اقول لك شو الموضوع. الموضوع هو انه انا مش متحمل بقى اقعد معه بذات التخت. ليكي اذا ما بتشيليني من هذا التخت بدي شيب عليكي ضره. علي؟ انت ما بتعرفي ضرتي، انت ضرتي ما بتعرفيها. بدي احط لك على الروس ضره. ليكي هو بتشوفيه هيك وحياتك انه بتحسيه معتر، بس دائما بيتمسكن، على طول بيتمسكن، بيعمل حاله بس هو بزفت. انا بتمسكن؟ انت بتتمسكن. طب خلص انت بتتمسكن، خلص انت وياه انت بتتمسكن. خلص خلص ليك يا عمي خلص بقى، خلص خلص عن جد. ليكوا اذا ما رح تروقوا بقى وتخبروني شو موضوعكم رح بعمل مشكل بالحي. ليش اللي يعمل مشكل بالحي؟ وحياة الله، وحياة الله كل عمري متعود نام حد مرتي، مشتاق كثير لمرتي، مش لهالجحش اللي حدي. أنا كمان مشتاق كثير لمرتك. لا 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 فؤاد sorry. بكري بركي بكره بفرجيك شو بعمل. فرجيني هلا، فرجيني هلا، فرجيني بدك تعمل هلا. لا عن جد انت يعني يا نكر المعروف، عيب عليك، هو صاحبك وصديقك بالفرشه، اخر شيء مشتاق لمرته. ايوه صديقك بالفرشه، ما صديق يا عيب الشوم، رد عليه. ليك عيونه انت يعني يعني بتاخذ مرتي بشرفك تاخذها؟ بقطعه والله لمشي لك حافي اذا اخذتها. والله خذها وريحني منك، والله مش بس بمشي لك حافي، بتزلط وبركض بالزلط كمان، بس خذها. يلا وفق. يعني باخذها كل ساعة، ما عندي مشكلة، بقطعها بتضل تقطع، ما عندي مشكلة. ليكو انتم مش عم تفهموا علي، يمكن لازم احكيكم بالعربي، هلا كنت عم بحكيكم بغير لغة. بالعربي بدي ايه اكيد، وانت اكثر شيء مش عم تستوعب علي، بالعربي بدي احكي معكم. نعم قولي. هلا انتم بدي اخبركم لنرجع لموضوعنا. لا ثاني، ليك ثاني، انا بلشت اعصب. انا مريض نفسي، اذا بتاخدي لي حرارتي او شيء، بس اذا بتاخدي لي حرارتي. وين الابره؟ دايخ دايخ لانه الابره لانه بتعرف بين المزح والجد. لا بدها violence. بين المزح والجد نيالي فيك. احترموا احترموا شوي. مين ما يشوفنا عم بيسالنا انه شو بدكم كذا، عم بقول لهم سلامتكم عادي، ما بدي حدا. سلامتكم زحمة كبيرة لأنطوني لفؤاد ولا جيجي. أما.